لو أراد الله
والله الواحد القهار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى والله الواحد القهار. له والله الواحد القهار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى والله الواحد القهار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه. والله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر
ألا هو العزيز الغفار خلقكم يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق
قل تمتع
بعد كفرك قليلا إنك من أصحاب النار. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب أمن وقانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين
قل
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها وعد الله لا يخلف الله الميعاد تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية
ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
تختصمون ورق الله العظيم.